ها انتم الاخوان كيف هي هذه الاخوان، مازال جديده، الماركة HP. ها جوج الاخوان ديال الكوزينه كيف كتشوفوا. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى نلقاكم الاخوان هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف كتشوفوا الاخوان، اليوم السبت عاوتاني غنخرج ندير واحد الدويره خفيفة الاخوان، نصور لكم شي فيديو. مع كنت هاد السيمانة كنت خدام شوية في اوبرا، داكشي علاش ما بقيتش كنصور بزاف فيديوهات، واصلا التفاعل شوية ناقص في الفيديوهات، ما كيطلعوش مزيان. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. يلاه اللي تفرج في هاد الفيديو الاخوان، خلينا واحد ال like والتعليق لتحت الفيديو والاخوان، خليكم معايا. انتم الاخوان كيف كتشوفوا عندي هنا واحد البولصه ديال السبرديلات، وعندي هنا واحد الميكه ديال الحوايج ها انتم الاخوان كيف كتشوفوا واحد السبرديلات، ها جوج الاخوان. وعندي هنا الاخوان واحد combinaison ديال الخدمة. هنا الاخوان عندي هاد الحوايج ديال الدراري الصغار. واحد السروال الاخوان. هنا الاخوان غير الحوايج كتشوفوا. لقيت هذاك ديال الدوش اللي كيسخن الماء اللي كيديروه في الدوش، ولكن كما كتشوفوا هذا الاخوان ما كيتباعش هكا، ضروري خصني نقية، نحيد ليه واحد البونج كيكون هنا لداخل، عاد ديك الساعة يتباع. الاخوان كيف كتشوفوا دابا نقيت هذا، بقى فيه غير شوية واني هكا دابا غادي يتباع هكايا. دابا نصحت الوالدين اللي ما لقيتوش هكايا ما كيبغيوش يشريوه، كيقول لك راه فيه البونج هو والثلاجه. هادشي اللي كاين يا اخوان. دابا بلاصتي راني لقيتها هنا الاخوان. كيف كتشوفوا عندي هذيك ديال الانترنت l'ordinateur، هي هذه الاخوان مازال جديده، الماركة HP. عندي هنا الاخوان واحد الكرسي ديال الحديد. الاخوان كما كتشوفوا لقيت هنا المقالي شي 4 هنايا. شوفوا هنايا اش لقيت هنايا، لقيت دوك العواشق والمواس، هادشي ديال الكوزينة. وهنا هاد البولصات عاوتاني الاخوان ما عرفت ليهم، غنقلبهم دابا الاخوان تشوفوا معايا كلشي. الاخوان كما تشوفوا الكاخه ديال سميتو ديال الكوزينه. الاخوان وعندي هنا عاود الاخوان واحد البورصة عامرة بالعواش. جاري الاخوان. هذه الاخوان ديال العيالات ما غنديهاش، ما كيتباعوش. كيف كتشوفوا الاخوان هادو ديال العيالات ما نعرفوش غيتباعوا ولا لا، الثانية ديال العيالات ما كيديوهمش. ها واحدة اخرى الاخوان. Gracias. Gracias, hermano. Vaya bien, ¿eh? Que tengas suerte. Con canal, YouTube. Ah, vale. Yo grabando vídeo. Vale, muy bien. Platos. Vale. Todo, todo, todo. Vale, gracias. انتم الاخوان كيف كتشوفوا واحد النصراني مازال كيخوي هاد لقيت هاد الكاميله هادي واحدة اخرى، ما نعرف هادي واش السكيره ولا ديال مونيكس، ما نعرف علاش. نضادر الاخوان واني بحال هادو ما صالحينش. واحد المقله الاخوان كيف كتشوفوا. هادشي اللي كاين الاخوان، واخا طولت عليكم الفيديو في هاد البلاصة ولكن راه عندي بزاف البياس اللي لقيت هنايا كتشوفوا. دابا الاخوان كيف كتشوفوا دابا عندي الساعة دابا تقريبا اخوان 12:30 هكاك، خصني نسربي قبل ما يسدوا هادو وما يمشيوش عاوتاني دوك صحاب furgoneta اللي كيشريو هاد السلعة هادي بحال الطباصل المواس دوك سميتو العواش. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، يلاه خليكم معايا حتى الاخر الفيديو ما تمشيو فين. الناس الاخوان كيسولوني في التعاليق كيقولوا فين كتبيع هاد الحوايج مثلا بحال الفوطات بحال الطباصل الكوامل داكشي الاخوان، يعني الحاجة اللي كتكون مزيانه كنديها لل segunda mano. اليوم السبت ما كيخدمش segunda mano شوية كيعطي الثمن وداكشي الاخر عاوتاني كنبيع. الاخوان كيف كتشوفوا دابا راه ساليت الاخوان الخدمة، دابا راه سدو صحاب chatarra دابا تقريبا شي جوج دابا الاخوان. اليوم السبت جبت نهاري الله يجعل شي بركة، جبت واحد 46 الاورو فاصلة 50 سنتيم في داك الحديد وداك الشيء دوك المواعن عند الكوزينة وداك التخربيق كامل. كلشي تباع الاخوان، الله يجعل شي بركه. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم مع الاخوان، خليونا مع واحد like الفيديو وخليو لينا التعاليق تحت الفيديوهات الاخوان. ايوا هادشي اللي كان الاخوان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، تهلاو.